Hi، j'espère que راكم كاملين بخير وانتم كتفرجوا في هذا الفيديو. Donc هذا الفيديو غادي يكون على SHEIN ديال المغرب، ماشي ديال la France وديال l'Italie، حيت déjà يلاه دوزت commande من SHEIN ديال المغرب. قلت ضروري خاصني ندير لكم فيديو باش ن partager معكم. هذا الفيديو غادي يهم الناس اللي déjà باقيين واحلين فيهم les cartes ديال SHEIN ديال المغرب، حيت بزاف البنات كاع اللي كيدوزو باقيين واحلين فيهم les cartes، فلوس حاصلين تما وما لاقينش كيفاش انهم يقدروا يخرجوها، الا خاصهم انهم يدوزو من SHEIN ديال المغرب. وال site ديال المغرب ملي كندخلوا ليه كنلقاو les articles كاملين انهم طالعين في الثمن، ولكن خاصكم غير تعرفوا راه SHEIN ديال المغرب الا دوزتو من هنا لقيتو des articles ناقصين في الثمن راه كيوصلوكم عادي، ما كيتشدوش في الديوانه، ما كتخلصوش عليهم la livraison. بحال مثلا AliExpress كتخلصوا واحد 25% اولا 50%. Donc راه في SHEIN ديال المغرب راه دابا الا دوزتو شي حاجة راه كتوصل عادي بلا مشاكل، بلا حتى شي حاجة في الديوانه. باقا الشركة ديال la livraison Speedaf هي اللي كتوصل لك، اولا ارامكس على حساب المدينة اللي انت فيها. صافي. Donc في هذا الفيديو انا بغيت ن partager معكم غير les articles اللي انهم ناقصين في الثمن بزاف، اللي انا déjà دوزتهم في la commande، و des articles اخرين. كلشي غادي نخلي لكم les liens ديالهم لتحت، وغادي تقدروا انكم تدخلوا وتزيدوا تقلبوا، غير تقلبوا مزيان غتلقاو des articles اخرين ناقصين. Donc انا غادي ن partager معكم غير داكشي اللي لقيت انا، ولكن الا قلبتوا اكثر تقدروا انكم تلقاو. Donc البنات اللي غادي تفرجوا في الفيديو ولقاو شي حاجة اخرى يقدروا يخليو لي الكود ديالها في les commentaires، هكا باش البنات اخرين يستافدوا يقدروا يدوزوا. Donc les articles soit البنات اللي واحلين فيهم les cartes soit ياخذوهم، يعني يدوزوا ديك la commande وياخذوا les articles ليهم. ما بغاوش les articles وباغيين الفلوس، هما باغيين الفلوس اللي déjà انهم خاسرين في هذوك les cartes، يقدروا ياخذوا هاد الحوايج ويحطوهم في les groupes هكا، وتقدروا انكم تبيعوهم وترجعوا الفلوس ديالكم. Donc هذا هو الحل الوحيد باش انكم تقدروا دوزوا من SHEIN ديال المغرب وما يبقاوش حال واحلين فيكم هذوك les cartes ودوزوا. Donc voilà، دابا غادي نخليكم معايا باش غادي نوريكم les articles اللي déjà انا دوزت و les articles اللي واحد اخرين انا ما دوزتهمش، ولكن راه كاينين solde وتقدروا دوزوا. SHEIN ديال المغرب la livraison اللي دايرين حنا اللي كنا عارفين قبل كانت 10 دراهم، يعني la commande ديالك كامله. باش ما ننساش غادي نعطيكم الكوبون ديال 15%، حيت الا دخلتوا le site ما غاديش تلقاو الكوبون انه ديال ما حاطينوش تما ديال 20% اولا ديال 15 ولا ديال 10 كيف ما كان قبل. وبزاف البنات اللي كيدوزو ب les articles هكاك، الا لقاو شي حاجة solde كيدوزوها بحال هكاك بلا كوبون ولا حتى شي حاجه. Donc ال coupon غادي نخليه لكم هنايا اللي هو صادف 15، غادي نقص لكم 15%، و la livraison راه هما déjà دايرين ليها 50 درهم، ما بقاتش 10 دراهم. Donc voilà، دابا ندوزو باش تشوفوا les articles وغادي تلقاو كلشي اللي ليا لتحت. Donc اول حاجة هو خاصكم تدخلوا ل SHEIN ديال المغرب، هذا هو le compte. Donc هادو هما les articles اللي déjà اني دوزت 12 articles، وهنا غادي يطلع لكم les prix باش انهم بقاو ليا les articles. Donc هنايا اول حاجة خديت هو هاد les bottes، مخلينو ب 192 درهم، ناقصين فيه 86% ومازالين فيه les pointures كاملين. J'espère que انني من نحط لكم les liens تدخلوا ليهم ما تلقاوهمش انهم رجعوهم بال prix ديالهم او لا سالاو، لحيتاش داكشي دغيا دغيا كيتسالى. هادو تاني حاجة انني خديت هاد ال eye-liner، donc بقى ب 33 درهم، نفس ال prix اللي كان SHEIN ديال فرونس. ثالث حاجة هو هاد les bottes كيجيو قصار هكا في ال blanc، donc حتى هو مخلينو ب 172 درهم، ناقصين فيه 87%. وهاد sandale اللي خديت منها déjà جوج مخلينها ب 87 درهم، ناقصين فيها حتى هي 87% وباقين فيها les pointures تقريبا كاملين. وهادو كيجيو ب 3 ب 49 درهم، حتى هما ناقصين فيهم شي 85%. هادو حتى هما نفس ال prix اللي كاينين في SHEIN ديال فرونس. وثاني خديت هاد التيشيرت، هو لقيتو ال solde انهم ناقصين فيه ومخلينو ب 49 درهم، مازالين فيه les tailles كاملين الا ال L. وهاد sandale noire حتى هي صراحة زوينه، ما بقاوش فيها les pointures كاملين كيف ما كتشوفوا، وبقات 164 درهم. وهاد le sac اللي غادي نوريكم، الا كانوا مازالين واحلين فيكم les cartes تقدروا انكم تاخذوه، لحيتاش ما زايدش بزاف، حيت SHEIN France غادي تلقاوه ب 120 درهم اولا ب 100 درهم. وهادو انهم غادي نوريه لكم دابا انهم ثلاثة ديال les couleurs مخلينهم بهذاك الثمن ديال 28 درهم، ولكن la couleur ال rouge كيف ما غادي تشوفوا غادي تلقاوها طالعه في الثمن، يعني بال prix normal اللي كان في SHEIN ديال المغرب. وهاد sandale حتى هي الصراحة اللي فنه، مخلينها ب 107 دراهم، يعني غتلقاوها ناقصه على SHEIN ديال فرونس وديال l'Italie، وباقيين فيها les pointures كاملين. والباج ديالها غادي تشوفوها ما دايرينش فيها ال solde، مخلينها ب 904 دراهم. داكشي علاش قلت خاصني ندخل les commentaires ونشوف، لحداش الصراحة بانت ليا زوينة وكيفاش انهم ناقصين داك الثمن كامل. كيف ما شفتوا في les commentaires انها صراحة زوينه. واخر حاجة هما هادو اللي مخلينهم ب 5 دراهم. وهنا ماشي la commande ديالي ولكن les articles اللي déjà انني دخلت. donc هذه حتى هي دايرين لها ال solde ولكن ما خديتهاش، مخلينها ب 200 درهم، حتى هي نفس ال prix اللي كاين في SHEIN ديال المغرب. دخلت les commentaires باش نتاكد وصراحة كيبان توب زوين. donc تاني هاد les bottes حتى هو انهم مخلين فيه ال solde، ناقصين فيه 87%، مخلينه ب 182 درهم، مازالين فيه les pointures. هاد التقاشات صراحة فنين، كيجيو بجوجهم في ال blanc و noir، مخلينهم ب 24 درهم. هذا حتى هو مخلينه ب 123 درهم، مازالين فيه les tailles كاملين كيف ما كتشوفوا ال S، ال M، L، ال XL. ومن بعد غادي نلقاو شي حاجة اخرى. donc انا كنت مازال كنقلب و en même temps كنوريكم هادو حتى هما بجوجهم كيجيو ب 44 درهم، donc ناقصين فيهم، ولكن les couleurs الاخرين كيف ما شفتوها هو noir وال beige ديالهم خليناهم بالثمن اللي غالي اللي هو 200 درهم. هاد الكسيوه صراحة فنه ديال الدراري، ولكن انا ما خديتهاش حيت ما لقيتش من ناخذها ديال عام عامين، donc ناقصين فيها ومخلينها ب 91 درهم. هذه حتى هي الصراحة زوينة، فيها من 4 سنين حتى ل 7 سنين، مخلينها ب 100 درهم. après كاين هاد les espadrilles حتى هي صراحة زوينة، دايرين ليها 206 درهم. donc البنات كيف ما قلت لكم les articles اللي ما بغيتوش تشريوهم لكم تقدروا تاخذوهم حتى des articles زويونين من هنا، تقدروا انكم من توصلكم انكم تعاودوا في انكم تعاودوا فيهم بيع، وهكا تقدروا ترجعوا الفلوس ديالكم. وهذه حتى هي صراحة زوينة، هذه غير بوحدها ماشي انا الشوميز لتحت معاها، مخلينا ب 120 درهم. donc voilà دخل ديما انا خاصني نبقى ندخل les commentaires باش نتاكد. donc هاد espadrille اللي شفتو حتى هي 166 درهم، هذه حتى هي باقي فيها les pointures كاملين. donc انا تصدمت كيفاش هاد المرة SHEIN ديال المغرب des articles اللي زوينين هما اللي ناقصين فيهم. après انا مازال كنقلب، هذا حتى هو دايرين ليه 173 درهم، مازالين فيه les pointures كاملين. هذا كانوا بنات بزاف كياخذوه من SHEIN ديال فرنسا، المهم كانوا بزاف كيكومونديو. voilà les commentaires ضروري ما ندخل انني نتاكد l'article كيفاش دايرة. après شنو حاطين تاني، هذا غير باش تكونوا عارفين 66 درهم راه ماشي ليهم كاملين، غير الواحد مازال هادو راه كاملين 5 ب 43 درهم، donc ناقصين فيه. après كاين هذا حتى هو مخلينو prix ديالو normal، ما ناقصين فيه، هو ماشي normal ديال SHEIN ديال المغرب، ولكن هما حاطينو بالثمن اللي هو بشحال داير 80 درهم. كاين هاد ال manteau اللي صراحة زوين، هذا راه فيه ال XS، ولكن ال XS راه كتجي شوية كبيرة، donc راه كتجي اللي كتلبسوا ال S وكيلبسوا ال M، حتى هو ناقصين فيه الثمن. voilà كيفاش كيجي خفيف وزوين. après كاين هاد الكسيوه حتى هي تاع الدراري، مخليناها ب 142 درهم، حتى هي فيها ديال ما بين عام وعامين. après شنو كاين، je pense صافي هادو هما les articles اللي انني déjà لقيتهم فيهم solde. و voilà donc كيف ما قلت لكم غادي نخلي لكم les liens كامل تحت باش انكم تدخلوا وتاخذوا تكومونديو داكشي اللي بغيتو. et voilà les filles، donc j'espère انني نكون فدتكم في هذا الفيديو، بغيتكم نتوما انكم تستافدوا، ما تخليوش دوك الفلوس ديما بقاو واحلين لكم في les cartons، ما عارفين شنو غادي ديروا بهم. donc انا فيما كتبان لي شي حاجة فيها ال solde كنحاول انني ندوزها، سواء انها كناخذها يعني ليا، سواء انني كندوزها les clients اللي déjà انهم واحلين الفلوس في la carte، سواء انني نقدر انني ناخذهم كيف ما قلت لكم نبيعهم بهذاك الثمن ديالهم باش انني نقدر نرجع الفلوس ديالهم، ما يبقاوش واحلين ليا مهم في la carte. الناس اللي غادي يدخلوا غادي يلقاو des articles انهم ما بقاوش في ال solde، اولا الناس اللي غادي يدخلوا وشافوا الفيديو معطل يعني ماشي في نفس النهار، خاصكم تعرفوا راه SHEIN ديال المغرب راه كل مرة كتلوح des articles ناقصين في الثمن، راه ماشي غير هاد المرة وصافي يحبسوا، راه كل مرة كيحطوا شي حاجة ناقصين. يعني حاولوا كل نهار، surtout الناس اللي واحلين لهم la carte في الفلوس في la carte، حاولوا كل نهار تبقاو فيما تكون عندكم شي وقيته خاوية تبقاو تدخلوا تقلبوا مزيان تلقاو شي حاجات اللي ناقصين. et voilà donc هذا هو الفيديو ديال اليوم، j'espère نكون انني استفدتوا شوية وقدرتوا نتوما تلقاو des articles comme ça باش انكم تحيدوا هذوك الفلوس اللي واحلين في la carte، حيت راه بزاف ديال الناس الفلوس باقيين واحلين في la carte وما لاقيش، راه تقريبا دابا راه عام ونص وما لاقيش كيفاش يخرجوها. علاش؟ حيت ال PayPal سوا كيكون تسد اولا شارين des cartes من عند وحدين اخرين وما غاديش يبقاو يجاوبوكم وغيقول لكم فلوس ما ترجعوهمش ليا في ال PayPal، وهذه وشحال داكشي راه عميق في تخربق بزاف. donc هذا هو الحل الوحيد انكم تقدروا دوزوا سوا les clients اولا دوزو وتعاودوهم فيهم البيع باش ترجعوا الفلوس ديالكم.